تعد تجربة فرانك وهيرز واحدة من التجارب الحاسمة في تاريخ الفيزياء، حيث قدمت دليلا مباشرا على أن الطاقة في الذرات تكون مكممة، أي أنها لا تتغير بشكل مستمر بل على شكل قفزات محددة. في بداية القرن العشرين كان العلماء يحاولون فهم كيف تتفاعل الإلكترونات مع الذرات، وما إذا كانت الطاقة تنتقل بسلاسة أم على شكل دفعات منفصلة. وهنا جاءت تجربة جيمس فرانك وجوزيف هيرتز عام 1914 التي أكدت صحة نموذج بور للذرة، والتي أظهرت أن الإلكترونات تفقد طاقتها فقط عند قيم محددة، مما يعني أن الذرات لا يمكنها امتصاص أي مقدار من الطاقة بل تمتصها عند مستويات معينة فقط. لم تكن هذه التجربة مجرد اكتشاف عملي، بل كان حجر الأساس في تطوير ميكانيكا الكم، وأثبتت أن الطاقة داخل الذرات تتصرف وفق قواعد مختلفة تماما عن الفيزياء الكلاسيكية. واليوم تستخدم مبادئ هذه التجربة في العديد من التطبيقات مثل أشعة الليزر وأشباه الموصلات وحتى فيزياء البلازما. فكيف استطاع فرانك وهيرتز الكشف عن هذا السلوك الغريب للذرات؟ وما هي الآلية التي اعتمدوا عليها للوصول إلى هذه النتائج الثورية؟ وهذا ما سنكتشفه في حلقة اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. بعد اكتشاف ماكس بلانك مبدأ تكميم الطاقة عام 1900، بدأ العلماء في التشكيك في قوانينهم السابقة للكون المعتمدة على الفيزياء الكلاسيكية، وبدأوا في النظر نحو الذرة بحثاً عن إجابات. كان نايلز بور ثورياً في هذا المجال، حيث اقترح في عام 1913 أن الإلكترونات تدور حول نواة الذرة عند مستويات طاقة محددة، وتمتص الإلكترونات الطاقة وتبعثها بكميات منفصلة أثناء الانتقال بين مستويات الطاقة للذرة. كانت هذه الفكرة غير تقليدية في ذلك الوقت وتحتاج إلى إثبات عملي، ولم يستغرق الأمر وقتا طويلا قبل أن يحصل بور على تأكيده من اثنين من الفيزيائيين الألمان هما جيمس فرانك وجوستاف هيرتز، مع العلم أنهما لم يكن لديهما أي فكرة عن نموذج بور. كانت فكرة فرانك وهيرتز تعتمد على قياس طاقة الإلكترونات بعد اصطدامها بذرات غاز الزئبق لمعرفة خصائص ذرات الزئبق المستهدفة. تلك الفكرة تندرج تحت فكرة تشتت جسيمات ألفا عن ذرات الذهب التي أجراها العالم رذرفورد، وأدت نتائجها إلى اختراع النموذج الكوكبي للذرة، وهي أيضا نفس الفكرة التي استخدمها آرثر كومبتون بعد 10 سنوات لدراسة تشتت أشعة إكس، والتي من خلالها تم التحقق من الطبيعة المزدوجة للضوء التي اقترحها أينشتاين لتفسير الظاهرة الكهربائية. ومن المثير للاهتمام أيضا أن نفس الفكرة طبقت على نطاق أوسع بكثير بعد نصف قرن من خلال تسريع الإلكترونات في مسرع ستانفورد الخطي الذي يبلغ طوله أكثر من 3 كيلومترات في الولايات المتحدة لقصف البروتونات، وأدت النتائج إلى اكتشاف الكوارك المكون الأول للبروتون. تجربتنا لهذه الحلقة أجريت في برلين، ولكن بدلا من تسريع الإلكترونات لعدة كيلومترات استخدم فرانك وهيرتز مسرعا لا يزيد طوله عن بضع سنتيمترات داخل أنبوب زجاجي مثل الموضح أمامنا. تنبعث الإلكترونات من فتيلة ساخنة بالقرب من شبكة معدنية تسمى شبكة التحكم، تسمح للإلكترونات بالمرور إلى الطرف الآخر من الأنبوبة تحت تأثير جهد تعجيل موجب مطبق على شبكة معدنية أخرى تسمى شبكة التعجيل، تعمل على جذب الإلكترونات وتسرعها. وتسمح الفتحات في الشبكة المعدنية للإلكترونات المعجلة بالمرور إلى اللوح المعدني يعرف باسم المجمع موجود على الطرف الآخر من الأنبوبة. ويقيس الأميتر مقدار هذه الإلكترونات في صورة تيار كهربي، مع الأخذ في عين الاعتبار أنه يمكن حساب سرعة الإلكترونات المعجلة بواسطة فرق جهد التعجيل V المطبق على الشبكة باستخدام قانون حفظ الطاقة، حيث أن الطاقة الكهربية المسببة في تعجيل الإلكترونات والتي تعطى بالعلاقة E في V، وهي أن شحنة الإلكترونات في فرق جهد التعجيل تتحول إلى طاقة حركة للإلكترونات، والتي تساوي نصف كتلة الإلكترون في مربع سرعته. وبالتالي فإن سرعة الإلكترون عند أي فرق جهد تعجيل تعطى بالعلاقة السرعة V تساوي الجذر التربيعي ل2 في شحنة الإلكترون في فرق الجهد على كتلة الإلكترون.
وهذه العلاقة التي استخدمها فرانك وهيرتز لمعرفة سرعة الإلكترونات عند تغيير فرق الجهد التعجيل من 1 فولت إلى 15 فولت. وإذا ما افترضنا أن أقل جهد تعجيل مستخدم هو 1 فولت، فإن سرعة الإلكترونات حسب العلاقة الموضحة سوف نجد أنها تساوي 600 ألف متر في الثانية، وهي سرعة كبيرة جدا، وتزداد هذه القيمة مع زيادة فرق الجهد المطبق إلى 15 فولت. ومن ثم قام فرانك وهيرتز بتقديم هدف للإلكترونات لتصدمها، وكان هذا الهدف هو تبخير قطرة من الزئبق داخل أنبوبة زجاجية موضوعة في فرن عند درجة حرارة 150 درجة مئوية ليملأ غاز الزئبق الأنبوبة. ويمكن تقدير سرعة حركة ذرات الزئبق من خلال الطاقة الحركية المكتسبة عند درجة حرارة 150 درجة مئوية من خلال العلاقة الموضحة، وهي أن نصف كتلة ذرات الزئبق في مربع سرعتها المتوسطة تساوي 3/2 في ثابت بولتزمان في درجة الحرارة بالكلفن. ومن خلال هذه العلاقة نحصل على السرعة المتوسطة لذرات الزئبق، والتي تساوي الجذر التربيعي ل3 في ثابت بولتزمان في درجة الحرارة بالكلفن مقسومة على كتلة ذرة الزئبق. ومن هذه العلاقة تبين أن سرعة ذرة الزئبق تساوي 230 متر في الثانية، وهذا يجعلها تقريبا ثابتة لا تتحرك بالمقارنة مع سرعة الإلكترونات والتي تساوي 600 ألف متر على الثانية. وهذا يجعلنا نعتبر تصادم الإلكترون بذرات الزئبق تصادما مرنا، حيث لا تتغير سرعة الإلكترونات بعد التصادم وتبقى ذرات الزئبق ساكنة في مكانها. وهذا أمر منطقي نظرا لضخامة ذرة الزئبق بالمقارنة مع الإلكترون، ويمكن تصور هذا التصادم كتصادم بين كرة تنس طاولة مع كرة بولينج مثلا. هذه كانت تجهيزات تجربة فرانك وهيرتز التي أجراها في أواخر عام 1913، مع العلم أنهما لم يكن يعلمان شيئا عن نموذج بور في ذلك الوقت. وكانت الخطوط الطيفية المنبعثة من الذرات لا تزال لغزا بالنسبة للعلماء. وكان هدف فرانك وهيرتز يتمحور حول دراسة الطيف المنبعث من إثارة الزئبق بواسطة الإلكترونات المعجلة عند امتصاص الزئبق جزءا من طاقة الإلكترونات، ومن ثم تحرر هذه الطاقة في صورة طيف كهرومغناطيسي يمكن رصده. وإذا كان هذا الأمر سيحدث، فإنهما توقعا أن يتحول التصادم المرن بين الإلكترونات وذرة الزئبق من تصادم مرن إلى تصادم غير مرن في اللحظة التي تمتص فيها ذرة الزئبق طاقة من الإلكترون. وفي هذه الحالة فإن الإلكترون سوف تتغير سرعته ويصبح أبطأ. وهنا تأتي النقطة المهمة في التجربة، وهي أنه لكي يتمكن فرانك وهيرتز من التمييز بين الإلكترونات التي تصادمت تصادما مرنا ولم تتغير سرعتها، والإلكترونات التي تصادمت تصادما غير مرن وفقدت الكثير من سرعتها، وبالتالي خسرت طاقتها الحركية، قاما بتطبيق جهد عكسي أو جهد إيقاف بين شبكة التعجيل والطرف المجمع لإيقاف الإلكترونات البطيئة منخفضة الطاقة. هذه الطريقة مقتبسة من العالم فيليب لينارد الذي ابتكرها عام 1902 لإيقاف الإلكترونات في ظاهرة التأثير الكهروضوئي، وأيضا استخدمها روبرت ميليكان في تحديد الطاقة الحركية للإلكترونات الضوئية للتحقق من توقعات أينشتاين في تفسيره للظاهرة الكهروضوئية. وقد تحدثنا عن هذه الظاهرة في حلقة سابقة، وسأضع رابطها في صندوق الوصف. بهذه الطريقة تمكن فرانك وهيرتز من إيقاف الإلكترونات التي خسرت جزءا من طاقتها الحركية لصالح ذرة الزئبق، ولم تتمكن الإلكترونات التي تعرضت لتصادم غير مرن من الوصول إلى المجمع المثبت في نهاية الأنبوبة، وبالتالي لن تشارك هذه الإلكترونات في التيار المقاس. أما الإلكترونات التي لم تفقد طاقتها فإنها سوف تصل إلى المجمع بسهولة وتتغلب على فرق جهد الإيقاف. هذه هي الطريقة التي تعمل بها التجربة. ويمكن تغيير جهد التعجيل المطبق على الجزء الأول من الأنبوبة، أي بين شبكة التحكم المثبتة أمام الفتيلة وشبكة التعجيل، من 1 فولت إلى 15 فولت، حيث ستصطدم الإلكترونات المعجلة بذرات الزئبق ثم تمر عبر شبكة التعجيل، وبعد ذلك تواجه جهد الإيقاف المطبق على الجزء الثاني من الأنبوبة. وطالما أن الإلكترونات لديها طاقة أكبر من جهد الإيقاف،
فإنها ستستمر في طريقها نحو المجمع، ويقيس الأميتر هذه الإلكترونات كتيار كهربي. ومن المتوقع أنه مع زيادة فرق جهد التعجيل من 1 فولت إلى 15 فولت سوف يزداد التيار الكهربي، مشيرا إلى وصول عدد أكبر من الإلكترونات. وفعلا عند قيامهما بالتجربة وزيادة فرق جهد التعجيل من 1 فولت بدأ مؤشر التيار الكهربي بالازدياد، ومع استمرار زيادة فرق جهد التعجيل استمرت الزيادة في التيار الكهربي. ولكن المفاجأة حدثت عند فرق جهد مقداره 4.9 فولت، حيث لوحظ انخفاض حاد في التيار الكهربي، كما لو أن الإلكترونات عند هذا الجهد فقدت طاقتها لصالح ذرات الزئبق، وحدث تصادم غير مرن، ولم يتبقى أي طاقة للإلكترونات للتغلب على جهد الإيقاف والوصول إلى المجمع. فأشار الأميتر إلى انخفاض في قيمة التيار الكهربي، ومع الاستمرار في زيادة فرق جهد التعجيل إلى 5 و6 و7 فولت عاد التيار الكهربي بالتزايد مرة أخرى، ولكن عند 9.8 فولت، أي عند ضعف القيمة السابقة 4.9 فولت، انخفض التيار الكهربي مرة أخرى، مما يعني أن الإلكترونات فقدت طاقتها في تصادم غير مرن مع ذرات الزئبق، ولكن على مرحلتين، حيث أعطى الإلكترون المعجل عند 9.8 فولت طاقته لذرتين، وفقد لصالح كل ذرة طاقة بمقدار 4.9 إلكترون فولت. ومع استمرار الزيادة في جهد التعجيل حتى 14.7 فولت حدث انخفاض آخر، وهذا الجهد يعادل 3 أضعاف القيمة 4.9 فولت. تظهر التجربة أن الانخفاضات في التيار الكهربي تحدث على فترات منتظمة تبلغ 4.9 فولت، بمعنى أنه عند زيادة جهد التعجيل من 0 إلى 4.7 فولت تقريبا تكون التصادمات مرنة كما هو متوقع، ولكن يحدث شيئا ما حول 4.9 فولت، عندها تمتص ذرات الزئبق طاقة من الإلكترونات. ومع استمرار جهد التعجيل في الزيادة يستمر الإلكترون بفقد طاقة بمقدار 4.9 إلكترون فولت، وما يتبقى يمكنه من الوصول إلى المجمع ليزداد التيار الكهربي مرة أخرى حتى يتم الوصول إلى 9.8 فولت، ومرة أخرى عند 14.7 فولت، حيث يتضح هنا أن الزئبق يمتص طاقة تعادل مضاعفات 4.9 إلكترون فولت. ولكنهم لاحظوا شيئا مهما جدا: طاقة الإلكترونات المعجلة بمقدار 4.9 فولت تعادل طاقة بوحدة الجول مقدارها 7.8 في 10 قوة سالب 19 جول. هذه هي الطاقة التي تتلقاها ذرة الزئبق، وإذا ما تم إطلاق هذه الطاقة بعد ذلك من الذرة في صورة إشعاع كهرومغناطيسي فإن طوله الموجي يمكن تحديده باستخدام صيغة أينشتاين، وهي الطاقة تساوي ثابت بلانك في التردد، أو ثابت بلانك في سرعة الضوء مقسوم على الطول الموجي. وبحساب الطول الموجي عند الطاقة التي امتصتها ذرة الزئبق من الإلكترون نحصل على طول موجي مقداره 2536 أنجستروم، وهو بالضبط نفس طول موجة خط الأشعة فوق البنفسجية المعروف في طيف ذرة الزئبق. إن ما حدث في تجربة فرانك وهيرتز يفسر النموذج الذري لبور، فعندما يتم تسريع الإلكترونات في الأنبوبة بأقل من 4.9 فولت لا يمكنهم نقل الطاقة إلى الذرة، وتخضع الإلكترونات لتصادمات مرنة كما هو متوقع. ولكن عندما يكون جهد التعجيل 4.9 فولت سيكون لدى الإلكترونات طاقة تساوي 4.9 إلكترون فولت، وهو بالضبط فرق الطاقة بين المستويين الذريين الأولين في ذرة الزئبق. وعند اصطدام هذه الإلكترونات بذرات الزئبق تنتقل طاقتها إلى ذرة الزئبق لإثارتها، أي يحدث إثارة لإلكترون ذرة الزئبق في المستوى الأول وينتقل إلى المستوى الثاني، وهنا تفقد الإلكترونات المعجلة كامل طاقتها ولا تتمكن من اجتياز جهد الإيقاف، مما يتسبب في انخفاض التيار الكهربي المقاس بالأميتر. وعندما يصبح فرق جهد التعجيل بين 4.9 و 9.8 فولت تنتقل طاقة مقدارها 4.9 لتر فولت
من الإلكترون المعجل، ويستمر الإلكترون نحو المجمع بالطاقة التي تبقت لديه. وعند جهد تعجيل 9.8 تمتلك الإلكترونات طاقة كافية لنقل طاقتها في تصادمين، وهكذا هو الحال مع زيادة فرق الجهد. وفي المقابل تشع ذرات الزئبق الطاقة التي اكتسبتها من الإلكترونات في صورة ضوء بطول موجي يعادل فرق الطاقة بين مستويين في ذرة الزئبق، كما توقع بور في نموذجه تماما. وتعد هذه النتائج التي قدمها جيمس فرانك وجوستيف هيرتز أول إثبات عملي لنموذج بور الذري، وأن الذرة تمتلك مستويات طاقة مكممة، وتمتص الطاقة وتبعثها في صورة كمات من الطاقة تعادل فرق الطاقة بين مستويات الطاقة. وبعد 10 سنوات حصلوا على جائزة نوبل في الفيزياء عام 1925 لاكتشافهم هذا. ودعوني أخبركم عن تطبيق تجاري مباشر لتجربة فرانك وهيرتز كنا نستخدمه في إنارة منازلنا، والمعروف بمصابيح النيون أو مصابيح الفلورسنت، حيث تحتوي هذه الأنابيب على غاز الزئبق، وعند إثارتها بالإلكترونات المعجلة فإن الطيف فوق البنفسجي والصادر عن إثارة الزئبق، والذي له طول موجي يساوي 2537 أنجستروم، يصطدم بطبقة الفسفور التي تغطي سطح أنابيب الفلوريسنت الداخلية لتتوهج باللون الأبيض. لقد كانت تجربة فرانك وهيرتز أكثر من مجرد تجربة مخبرية، بل كانت نافذة فتحت أعين العلماء على الطبيعة الكمية للذرات، مؤكدة أن الطاقة لا تمتص أو تشع إلا عند قيم محددة كما تنبأ بها نموذج بور. هذا الاكتشاف لم يكتفي بإثبات صحة الأفكار الثورية في ذلك الوقت، بل مهد الطريق لثورة ميكانيكا الكم التي غيرت نظرتنا إلى العالم الذري. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة حتى لا تفوتك مقاطعنا القادمة عن أسرار الفيزياء وميكانيكا الكم. وإذا كان لديك أي سؤال أو استفسار اكتبه لنا في التعليقات وسنناقشه معكم في الحلقة القادمة. وحتى نلتقي أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.